اختيار واحد خاطئ في حياتك يكلفك عمرا من التعب والندم، وما من شيء أقسى من أن يمضي عمرك أمامك دون أن تعيش. بهذه الكلمات لا يحذر نجيب محفوظ من الخطأ فقط، بل من تلك اللحظة التي يميل فيها الميزان فتنزلق الحياة بأكملها في اتجاه لم يكن لك فيه نية ولا مخرج. أحيانا لا يكون الدمار ضجيجا، بل خطوة